جلسه ديال كارطه غادا تسالي بكارثه، غتوقع جريمه، غطيح فيها الروح. شنو السبب اللي خلى هاد السيد يقتل هاد السيد؟ واش الكارطه ولا شي حاجه اخرى؟ وكيفاش غيتم القبض عليه في النهايه؟ وكيفاش غيتحل لغز هاد القضيه اللي فيها عبره كبيره وغتخليك عمرك ما تجلس في هاد الجلسات حيت الشيطان كيكون ثالثهم. احداث القصه غاديين يوقعوا في اقليم الناظور، فين كاينه واحد الفيرما ديال واحد السيد، فيرما فيها الفيلا ديالو كبيره، فيها الغرس، الفلاحه، داك شجر الزيتون ديال اي حاجه كاين تما. هاد الفيرما غيكونوا ساكنين فيها جوج ديال الناس، وهما واحد فيهم هو البطل ديال القصه، يعني الابطال ديال القصه غيكونوا ساكنين. عاطيهم واحد العشه بانيره تماك فين ساكن البطل ديال القصه ومعاه واحد السيد. غيجيو عندهم واحد جوج اخرين تما يخدموا في هذيك الفيرما، غيصاوبوا حتى هما عشه وغيوليو جالسين حداهم. المهم عايشين بخير. الصباح راه كينوضوا كيخدموا مقابلين هذيك الفيلا، الغرس، الزيتون، شي كيسقي، شي مقابل البهيم، شي كيحطاب، شي كيجيب العلف ديال البهيم مقابلهم، كل واحد واش مقابل، شي مهم شي العلف، شي الغرس، كل واحد اشنو مقابل. دازت ايام هما عايشين مع بعضياتهم، عاودوا صلحوا هذوك العشات ديالهم، قادوهم مزيان، ولاو بحال بريركات زوينين. كانوا يوميا كيتلاقاو في الليل كيلعبوا كارطه، كيجلسوا كيلعبوا مع بعضياتهم كارطه. يوم هكاك، نهار هكاك، بعده هكاك، ديما بخير وكتسالي داكشي كيسالي بخير. لكن هاد الايام اللي كانوا كيلعبوا فيها كارطه كيلعبوا حبيا بلا فلوس بلا والو بلا حتى شي حاجه. البطل ديال القصه واللي هو بدا تماك واللي ساكن معاه صاحبه غيقول لهم ما يمكنش حنا غنبقاو يوميا غنلعبوا بحال هكا، ما كاين لا فلوس لا رباح لا حتى شي حاجه، كل واحد غيحط رزقه وغنلعبوا مع بعضياتنا على الفلوس. فوالا سيدي مرحبا، حتى هما وافقوا، حطوا الفلوس، كل واحد حط جطو وريحوا مع بعضياتهم كيلعبوا. النهار الاول بخير ما وقع حتى مشكل، النهار الثاني بخير ما وقع حتى مشكل، النهار الثالث ما وقع حتى مشكل. واحد النهار في الليل عاوتاني بنفس الطريقه غيتجمعوا مع بعضياتهم غاديين يحطوا الفلوس لاعبين مع بعضياتهم. غادي يتخالف بطل ديال القصه مع صاحبه، يتخالفوا بالهضره. انت علاش عاوتاني تخالفوا؟ تصنت ليا البطل ديال القصه غير ربح الطرح الاول، غير ربح الطرح الثاني، غير ربح الطرح الثالث، الرابع، الخامس، ربح كاع الطروحه، دار لهم رزقهم. ناض صاحبو قال لي ما يمكنش، او انت ديما اللي غتبقى تربح؟ هادشي ما يمكنش. قال لي غادي تعاود تلعب معايا ضروري وترد لي رزقي وتعاود تلعب معايا. قال لي لا ما يمكنش انا ربحتك، ما يمكنش. تزايدوا في الهضره بجوج، بداو كيتضاربوا، واحد كيعطي الاخر وواحد كيعطي الاخر مشادين. واحد فيهم تغلب اللي هو الاول واحد كان في هذيك الفيرما وصاحبه كان معاه سميتو في العشه اللي مصاوبينها. كيهج الجنويه بسرعه البرق كيضربوا هنايا العنق كيطيحوا كاو. الاحداث كيفاش وقعوا بسرعه خياليه، كانوا لاعبين تغانوا، صاحب قتل صاحبه، طيحوا كاو، على ود ديتي ليا رزقي، على ود غشيتي، على ود درتي بحال هادشي. ضربوا، فر ما عرفوه فين زاد الغابير الطاهر. حضروا رجال الدرك العين المكان مسرح الجريمه، شافوا شنو كاين، عينوا الجثه، صيفطوها للتشريح. داو هذوك الجوج اللي كانوا مع الجثه يدليو بالشهاده ديالهم، دلاو بالشهاده ديالهم. فلان راه ضربوا ومشاو ما عارفينو فين كاين. اش كتعرفوا على هذا السيد؟ قال لي ما عارفينو، ما عارفين عليه والو، السميه ديالو ما قالش الحقيقه، غير واحد اللقب. عنده لقب بحال مثلا كنقولوا شي واحد كيلقبوه بوراس، واحد كيقولوا ليه دوبل طيط، واحد كيقولوا ليه مثلا هايش مايش. عنده هو لقب مسمينو به. قال لي ما عنده لا سميه لا والو. عيطوا لمول الفيرما، عاودوا لي الاحداث اللي وقعوا، الجريمه وقعت. قالوا لي واش واخد لاكارت؟ قال لي ما واخدش لاكارت، حيت هو قال لي راه ما عنديش لاكارت، وقلت انا غادي ندير معاه غير الخير، غنخليه يدخل يخدم معايا نخلصو. ومريضنا ما عنده باس. قال لي درتي اكبر خطا. المهم طلقوا هذوك الجوج حيت ما لقاو عندهم حتى شي حاجه باش غادي يعرفوا اشنو كاين. السيد غبر الغابر الظاهر، ما عندهم لا لاكارت لا اسم حقيقي، حتى حاجه ما لقاوه.
يعني صعيب باش غيلقاو راس الخيط، ما عندهمش حتى شي حاجه اللي غتعاونهم باش غيوصلوا لهذا المجرم. دازوا 5 سنوات قضيه سدات، يعني ضد مجهول، حتى الا بانت شي لعيبه اللي غتقدر تغيرها ديك الساعه راه غيشدوه. دازوا ايام، دازت 5 سنين. واحد النهار حتى كيجي واحد السيد عند رجال الدرك، السلام عليكم. وعليكم السلام. قال لهم بغيت ندير لكم بواحد الشهاده وراني ندمت، وهاد ال5 سنين كامله ما كنتش كنعس فيها مزيان، ضميري انبني، قلت غنحيد عليا هاد الثقل فلان. قال لي عقلتوا على الجريمه ديال الجوج اللي واحد قتل صاحبه على قبل كارطه، على قبل تديتي ليا راسك هادي، ما ديتي ليا راسك وضربوا بجنويه وما لقيتو سميتو، انا غندلي بهاد الشهاده. قالوا لي كيفاش انت ذاك المره ملي جبناك ما قلتيش لينا الحقيقه وهادي؟ قال لهم راه خافت وهادي، وقلت صافي ما كاين لاش نجبد راسي الصداع، ولكن بقى ضميري كيأنبني، هو اللي خلاني انني نجي عندكم وغنقول لكم اشنو وقع والحقيقه. المهم هذاك السيد راه قتل صاحبه كيف ما عاودنا لكم، ما زايدين ما ناقصين، على ود انهم ضاربوا على قبل كارطه. وهذاك السيد راه كيسكن في واحد الدوار في النواحي ديال سيدي قاسم، وحتى انا راني كنت ساكن في هذاك الدوار. هو ما عرفنيش وانا عرفته وشفته، ودازت سنوات وقلت ما يمكنش، ضروري غادي نجي نعترف، حيت الروح عزيزه على الله. اعترف لهم فين كاين، عطاهم العنوان، مشاو رجال الدرك الملكي سدوا هذاك السيد، جابوه، حقوا معاه، اعترف لهم بالجريمه ديالو، وما بقى عنده ما ينكر، ودخل ينال الجزاء ديالو. وهذاك السيد اللي اعترف كان دار واحد الخير اللي كبير، واخا جا معطل وخفف الذنب على راسه. وهذه الخوت هي نهايه القصه. وصلتي حتى لهنا، دير لايك فضلا وليس امرا، كنتي مابوني معنا مرحبا بك، قرع الجرس باش غير يتلاح الفيديو توصلك اشاره بانه كاين، ودخل تفرج فيه، وبارطاجي الفيديو مع اصحابك باش تعم الفائده، خلي كومونتير زوين، وهذا هو المهم. المهم الخوت العبره من هذه القصه، بحال هاد الجلسات ما عندكم ما ديروا به، جلستي انت وصاحبك مقصرين كارطه ضاحكين مرحبا، لكن ملي غيوليو الفلوس اكيد انها غتكون نهايه خايبه، ونهايه سيئه، ونهايه كارثه. ضروري غادي نتضاربوا على الفلوس، وهذا الشيء اللي وقع في هذه القصه، وما عندكم ما ديروا بهذا الشيء وبهذا الطريق نهائيا. تهلاو ليا في راسكم، الى قصه قادمه ان شاء الله. الخوت بعيدا عن الموضوع ديال هذه القصه، غنجي لواحد الموضوع. بزاف هاد الايام هبط التفاعل، وكاين واحد المشكل ديال الفيديوهات ملي كنلوحهم ما كيوصلش اشاره ولا تنبيه بان الفيديو راه تلاح. فضلا وليس امرا، الله يجازيكم. اللي مشترك معايا مرحبا به، اللي ما مشترك او اللي كيمشترك ما مشتركش غتمشي لهذيك قرع الجرس، غتحيدها وغادي تعاود تردها باش الفيديو ملي يتلاح يوصلكم وتفرجوا فيه. وكيهمني بزاف الراي ديالكم كما كنقولها وكنعاود نقولها في لي كومونتير، واي محتوى بغيتوني نديرو انا راه الاشاره، غير خلوا لي في كومونتير اشنو بغيتوني ندير والمواضيع المفيده، وقولوا لي رايكم واش هذه المواضيع مفيده كتستافدوا منها ولا ما كتستافدوش، حيت الهدف من هذا الشيء كامل هو الاستفاده، وبنادم ياخذ بالعبره وياخذ بالنصيحه. هذا هو اللي كاين. تهلاو ليا في راسكم.